السلام عليكم خوتي، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. شكرا بزاف بزاف على التضامن معي مع رضوان خويا. والله لا كبرت فيا بزاف كاع، وقفتو وقفة تاع شعب واحد. نشكر بزاف كاع اللي دعا له ربي، واللي كتب commentaire، واللي partagea. والله لا شغل خويا كان قاطع الياس، وبدعوتكم انتوما وبالامل تاعكم ان شاء الله بربي عاود شغل راه متمني حياة جديدة ان شاء الله بربي، يخرج للولاده ولاد ولاده شوية يعيش معاهم اللحظة، خاطرش راه شغل فوت العقوبة تاعه وبالبزاف كاع. والله العظيم خويا كان منسي، والله لا كان منسي خويا، راه في 30 عام بزاف. غير فمي يقولها حنايا نهار يفوت علينا des fois طويل، وهما الساعة تفوت عليهم سيمانة، والله الساعة تما الداخل تفوت عليه سيمانة. ونشكركم بزاف بزاف، وان شاء الله بربي هذه ليلة 27 يسمعنا صباح الخير. والله طلبوا له ربي خوتي، وزيدوا partagez الى بغيتوا ربي، وان شاء الله ربي هذا ربي يخلفها لكم. هذا شهر رمضان شهر مبارك، وليلة 27 هي جاية ان شاء الله، بالك يسمعنا سماع الخير ان شاء الله. هذه الفرصة تاعه معاكم انتوما ان شاء الله، دعوتكم انتوما ان شاء الله بالك يعاود حياة جديدة. وراه دخل صغير ودار غلطة مي كان صغير، ودروك راه كبر، والمرض راكم تعرفوا راه مريض شوية تاني، وان شاء الله غير يخرج بالصحة تاعه وليداته، ويعيش مع وليداته ويعنق وليداته. راه في 30 عام ما عنقش بناته مساكين، ولاد ولاده. وان شاء الله يسمع ناس مع الخير خوتي، وبارطاجوا معنا ان شاء الله بالك يوصل السلطات الصوت تاعكم، الصوت تاعكم بالك يوصل ان شاء الله بربي. وان شاء الله نطلب من عم رئيس الجمهورية عمي تبون يشوف في هذا المخلوق هذا، راه منسي، راه فيه 30 عام داخل في الحبس في المؤسسة، لا يزيد اكثر. ارحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء. هذا راه ولد الجزائر خوتي، عاونوه، راه خوكم خوتي، عاونوه بال partage، بالك ان شاء الله، ان شاء الله بربي الصوت تاعكم يوصل. وان شاء الله يوصل كاش مسؤول وزير العدل. ونطلب من رئيس الجمهورية عمي تبون يشوف فينا. والله يطلق سلاح كاع مغبن ان شاء الله، كاع لي مغبون ان شاء الله يطلق سلاح. وخوتي بارك الله فيكم، وبارطاجيو فيديو بالك ان شاء الله ربي يكون خير. هذه ليلة 27 سمعنا سمع الخير، ونعملو كاع فرحة في رحبة كاع ان شاء الله اللي يخرج. والله غير نعملو فرحة في رحبة، نديرو فيديو ونفرحو كاع الشعب الجزائري كاع يفرح. والله هذا خوكم خوتي، وراه عنده ولاد ولاد ولاد. لا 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 شغل لا يزيد اكثر، والله العظيم لا يزيد اكثر. ان شاء الله بربي خوتي هذه ليلة 27 يسمعنا سمع الخير، يكون ان شاء الله عفو، ان شاء الله لا يطلق جميع المغبون وحد مغبون ومغبنا ان شاء الله الجميع ان شاء الله. والله شايفين مرضانا، الله يرحم موتانا، وخوتي تعيدوا بالصحة وسمحوا لي بارطاجيو معنا، وبارك الله فيكم خوتي، فضلا وليس امرا خوتي. بارطاجيو معنا الفيديو هذا خوكم خوتي، والله بال partage تاعكم ان شاء الله يوصل. راني حاس والله، وراني شغل. فرحان فرحان بكم بزاف، والله حمرتوا لي وجهي، ربي يخلفها لكم ان شاء الله. والله ما عييت كي راني كل يوم ندعي لكم، وتستاهلوا كل خير والله العظيم. ما عييت يتبان لي حاجة قليله، ما عييت نشكر فيكم يتبان لي حاجة قليله. خوتي بارك الله فيكم، والدعاء تاعكم الدعاء ان شاء الله بربي يوصل، ودعوا معاه خوتي. والسلام عليكم وعيدكم مبروك، بسلامة خوتي، تحية الجزائر.